أصله يطعم في الجزائريين، يطعموه الكسكسي في برويطة، وهاكم شاهدوا في الصور. شوف الإهانة. الاهانة الوحيدة هي تسمي هذاك كسكسو، هذه الاهانه. اما تاكلوا في برويطه موالفين تاكلوا من الطوار الزبل، تاكلوا من برويطه، ولكن سركم والله تسركم. بن قرنينا المرة اللي فاتت لاح لهم الفانيد بحال الدجاج، وهاد المرة عطاهم الماكلة في برويطه. ما عرفت المرة الجاية اش غادي يدير لهم. الله الا يسركم. دولة البترول والغاز، عيب والله الا عيب، راه بزاف والله الا حشومه. الشعب اصاحبي راه والله شنو نقول لكم، هذه هي احسن انتخابات في العالم زعما الصراحة. الله المرشح ديالكم غابر والنائب ديالو كيتزلق وكيبيع في السواق وكيعطيكم الماكلة بهذه الطريقة. سركم الله تسركم، سركم. هادو هما احسن حكام. تحية عمي تبون. الوحدة العاشرة شوف غتبقى ان شاء الله. شي انت غادي تفوت بوتفليقه، شي ماشي غيديروا لك عكاز، شي غتموت ويديروا لك تصويره وتبقى تحكم.